1200، 1600. شوما لا تيركزن، كونوا رجال، لا تيركزن. يا الدرك، شوف يا الدرك، الحياة مزيان مرة واحدة في حياتكم، كونوا رجال غير مرة واحدة. خليوه ليهم يخناز، خليوه يخناز. راه كيدخلوا كيشريو. خليوه يخناز، وانا تيسغان ماشي راجل من عندي انا، وانا تيسغان ماشي تيسغان. هما كيدخلوا. وما عنديش تيك توك وما باغيش تربح نفسي. راه شحال من واحد تيوسوس ليه ابليس، تيقول لي هذا راه جا، والله ما عندنا داك الشيء بالله. انا راه غير مواطن نوزيلاند. يبقى يجي الحال، علاش ازيلال 15 درهم؟ علاش؟ امر غير يحل يا صاحبي. واخا لا تلقى الغلايه اللي 300 درهم، الله يكون في العوان. واخا امر غير يحل. ما كاين شوف، ما كاين تطبيق، ما كاين الجوده، وكاين الاحتكار. هذا خزاي يتساوي. قال الاحتكار نبداو، الاحتكار هو يا السيد يسقى ال marché الحر. السلام عليكم، يسقى ثاني الدكرة المسؤول، الله اعلم. والله العظيم غير ترجو. عرفني يسكش ما غنكون الزبل زداتي يفرق شويه دراوشي الزنزان كذا. انا راه ماشي مع الناس اللي تيبيعوا هنا هاد التقساط، تنهضروا على الناس اللي تيدخلوا الحوت يبيعوا لهادو، باش نكونوا واضحين. هما الدراري الداخل راه تيصور 100 درهم ديالو، الله يكون في العوان. والله لو كنت باش نكونوا واضحين. تمشي البركاس هذاك الحوت، والله تمشي. والحوت، وهذا من هذا المنبر تنقولوا الناس ديال الصحه، الناس ديال الصحه، الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين، الناس ديال الصحه لما شوفوا لينا الجوده ديال هذا الحوت، الله يرحم الوالدين، وهضروا على الكواره ديال الدجاج، الله يرحم لكم الوالدين، وطبقوا القانون. راه الذنوب ديال هذا المواطن غادي على ثقلتكم. الطبيب يجي، الطبيب يشوف لنا الجوده ديال الحوت، الله يرحم الوالدين. اذا كان الحوت صالح للاكل ناكلوه، ما كان صالح للاكل، الله يرحم الوالدين، يشوفوا يديروا القانون، يتقوا الله سبحانه وتعالى، يديروا القانون.